صالة كبيرة بس والله مضروب السقف مبين. مو بس المشكله لك مشكله الانفاق يعني السقف هو الارضيه تحت. اغلب المعارك كانت هون يعني هي كانت خط جبل. انا كنت هون موجود نقاط الرباط الموجوده هون. فكل فتره الثوره هي خضت من اولها لاخر. من اولها يعني حتى لما كان بسبين وهي والله كان صعب. على حدود الحجر هون. نعم. سقفها بصراحة مو ضال شيء بي. خلينا نفوت عليها ان شاء الله. ايه لانه نحن كميه الانقاض الموجوده بالحجر الاسود ما يقارب 2 مليون يعني متر مكعب. فنسبه كبيره يعني صراحه. كبير. إيه. فان شاء الله يعني هلا نحن اشتغلنا حملات فتح طرقات كثير بالحجر الاسود. هي هاي النقطة انه في سلامة انشائية لازم تكون سلامة. هلا هاي السلام عليكم. شلونكم يا خالة؟ ان شاء الله بخير. راجعين جديد على الحجر الاسود؟ والله راجعين وهناك بيتنا. وين كنتوا قبل؟ والله كنا ساكنين بحوران. اي هجينا حوران وهذا بيتنا تفضل والله قاعدين بدور العالم احنا. تعال تفرج بيتنا لفرجيك اياه. يعني بدنا طريق غسل سالفتنا. اول شيء الحمد شاء لله الله. على السلامه. الله لا السلامة. عند اخي دياري مريض تفرج وشوفه. يلا بدها صبر ان شاء الله تزبط ان شاء الله. كله بزبط ان شاء الله. يعني بس يفتحوا هالحارات مثل العالم. اي والله ان شاء الله. اهم شيء رجعتوا وترى والله تعمر. بدنا والله نصبر على بعض ان شاء ان الله. شاء الله بس أيوة. الردم ان شاء الله اي ومية سهل كهرباء الله يطول شاء عمركم الله. يا رب. يا استاذ. ترى الحجر الاسود له خصوصيه ها؟ ما شاء الله خاض معارك طبعا اغلب معارك سوريا يعني. موضوع الحصار والحصار اللي صار عليه دمشق دمار كبير صح. والاولويات كثير. بعرف ما انا قادر تغطي بعرف صراحه. والامكانيات جدا بسيطه. يا اخي ريف دمشق سوريا لحالها بصراحه. ما لك هذول صالح للسكن صح. كلها بدها تدمير وبدها هدم بدها وإعادة مشروع. عمر. شلونك يا اخوي؟ ان شاء الله بخير. انت صاحب البيت اللي عم ترمم؟ يترمم. شفت كشفت حدا ساعدك بالرأي الفني؟ خاف لا قدر الله. لا الحمد لله امور بخير. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. كم بيت بالحاره هاي اللي من اولها لهون كم بيت صار راجع؟ هلا في احنا عم نظبط في بيت جيراننا البيت اللي بعدهم بده يجوا في بيتين مسكونين اخر الحاره شيء 4 تقريبا نصفها راح يرجع ان شاء الله. والحجر الاسود للامانه يعني حقيقه له ملف خاص في الثوره السوريه. تعرض لتدمير كبير جدا يعني. اليوم حقيقه لما مرينا بالحجر الاسود والله ما ذكرني الا بدير الزور يعني. فبدنا نقول دير الزور خلاص لا تظل تقولون انتم اكثر محافظه مدمره. الحجر الاسود مثل الدير تماما حقيقه يعني. حي كامل ما في غير حي يمكن قابل للسكن 10% يمثل يعني. الله يبارك فيك. احنا بالحجر الاسود عندنا معاناه. اول معاناه واقع الحجر الاسود انه يتبع لمحافظتين. السكان كلياتها من القنيطره ومتبعين لريف دمشق، وعم نصطدم احنا بواقع المحافظه الحجر الاسود الواقع الخدمي. واقع الخدمي بالحجر الاسود يعني مو تحت الصفر. لسه بدنا شي 10 سنين لحتى نوصل للصفر. وليش هلا عم يجوع الشعب؟ عم يجوع يعني. الشعب كثير يعني عم يعاني. في ناس ما عندها موظفين. مثل انا هلا ابني كان محاصر بالحجر، انسجن سجنوا بشار، طلع هلا لا شغله ولا عمله، قاعد وعنده ولد. نينة الحليب اللي بده اياها يشتري له اياها علبه الحليب 100,000. انا ما عم اقول لك ابني لي بيت، لا اقول ابني لي منزلا، إنما أقول قدم لي خدمات. وهذا الشيء اليسير الذي تقدمه الدولة. احنا ننتمي إلى محافظة القنيطرة المدمرة، وأنا من ابن الجولان المحتل أعاده الله علينا بمحررا إن شاء الله بأيديكم إن شاء الله. لكن أنا كمواطن أشعر بالألم عندما أجد أنه ابن ببيلة، ابن يلدة، ابن يعيش بخدمات كهرباء، مي، هاتف. أنا خدمة اتصال ما عندي، والبرج صار له أكثر من أسبوعين ويعرف رئيس البلدية هذا الأمر.